بمشفى الفتح، سمعنا صوت انفجار، طلعنا لبرا، كان انفجار خفيف، بعدين صار انفجار كبير بسبب هدول باصات المازوت، وراح اطفال ونساء وشظايا طقطقت لجوا على قلب المشفى، حتى بقلب المشفى صار في اصابات من جوات المشفى ومن برات المشفى، وكل ماله الانفجار يكبر لحتى صار انفجار شيء كبير ماكن بسبب باصات المازوت. هي اجت سيارة صفت بعدين صاح الانفجار، هذا شفناه يعني نحن. لا اله الا الله.